السمنة والشخير واختناق التنفس، هل من علاقة؟ علاقة وطيدة وصريح. الشخير يؤدي واختناق التنفس يؤدي لسمنة، والسمنة برضو تؤدي إلى شخير واختناق تنفس، وعلاج أي منهما يؤثر بالإيجاب على الناحية الأخرى. ناس كتير عندهم سمنة يقول لك أنا عمال أخس ومش قادر أخس وبتاع، مهما البروتوكول وبرنامج غذائي وحمية غذائية معينة وما بخسش. نسبة كبيرة من المرضى دولت عندهم اختناق تنفس، لأن الأكسجين داخل الجسم عندهم أثناء النوم بيبقى قليل، والأكسجين هو اللي بيؤدي إلى الحرق. الحاجة الجميلة في المرضى دولت إنه بعد ما نجري لهم عدد من الجراحات في هذا المجرى الهوائي ويتحسن الشخير واختناق التنفس، فمستوى الأكسجين وتشبع الأكسجين في الجسم بيزيد، فيبدأوا يخسوا لأنه نشاطهم بيزيد وحرقهم يزيد. إذا كنت تعاني من الشخير أو أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم، فابعت لنا استفساراتك وهنرد عليها بالطريقة المناسبة في أقرب وقت.